Bonjour les filles, comment ça va? J'espère que vous allez bien. راكم ملاح جوزتوا les fêtes bien comme il faut. اللي دارت لا نويل دارت لا نويل واللي ما دارتش لا نويل سي با غراف. انا personnellement ما نديرش نويل mais اللي دار نويل c'est une bonne occasion pour s'offrir des cadeaux etc. المهم اليوم comme c'est le nouvel an on est le 31 décembre وراح نجوزو في الدار malheureusement راجلي يخدم donc malheureusement je ne pourrai pas sortir mais راح نجوزو في الدار et j'ai décidé de ne pas acheter ma bûche. J'ai décidé de la faire à la maison واليوم راح نوريكم كيفاش ندير la bûche تاعي في الدار. Restez branchés. La première des choses, je vais commencer d'abord par la ganache au chocolat. واش فيها la ganache au chocolat. On a besoin premièrement, on a besoin d'une crème. Une crème une crème fraîche كيما حنا نعيطوا لها la crème fraîche. On a besoin de chocolat. كنت هذه صبتها في والمارت قبل كان يبيع فيها $4.97. هذه c'est du chocolat belge, chocolat au lait. Et عندي هذا الشوكولا que j'aime beaucoup كما راكم تشوفوا فيها هادو كيسز هادو تاني ندوبها مع الشوكولا اولي باش تمد برك شويه ان بو دو غو. تاني هادو سي دو شوكولا اولي. كملوا دوكا نبداو لي زيتاب تاعنا ونشوفوا comment on va faire. Alors les filles, la première étape c'est que نديرو la crème fraîche. ما نديرهاش كامل, ندير on va dire نص بلوس شويه, نخلي فيها à peu près ربع. نديرها dans une casserole ونشعل عليها النار ونخليها تتغلى. دونك فوالا البنات, قطعت هذيك الشوكولا اون بتي كاري وزدت معاهم هذيك كيسز. بون هذا اختياري البنات, حبيتو ديروا حبيتو ما ديروش. انا درتهم باسكو جادور لو غو تاعهم et je voulais que y ait le goût تاعهم في ma bûche ولا في mon biscuit roulé. Voilà. Voilà les filles, تغلات هذيك la crème. دوكا واش نديرو راكم تشوفوا في الشوكولا هذه نرمي عليها هذيك لا كريم. فوالا دوكا نبدا نخلط فيها. فوالا ندوب. فوالا البنات راني خلطتها وذوبت الشوكولا. توليكم بهذه الطريقه ديروها واحد 30 minutes حتى ل 45 minutes في الكونجيلاتور ومن بعد نعاودو نخرجوها. En même temps les filles, on va préparer le biscuit ou le biscuit roulé. كل واحد كيفاش يديرو. انا نحب نديرو بهذه الطريقه باسكو جربتها ايتو وجاني هايل. دونك voilà comment procéder. عندي 4 œufs هكذا طاي موين, يكونوا à température ambiante, ما يكونوش باردين, يكونوا à température ambiante. Je sépare برك le jaune bleu blanc et je fais monter les blancs tout de suite. J'ai fait درت لهم درت les blancs d'œuf باش نباطيهم bleu pétrin. La meilleure façon هي يقولك il faut les battre avec les mains pendant une minute ولا بالباتور ولا انا pour faciliter la chose نديرهم بالبيترا. عمليك لي 4 جون دوف نخلوهم باسكو نسحقوهم بلوطار ما تيتيليزيوهمش اير. Voilà, je vais monter une meringue. وكيما تعرفوا la meringue لازم لها un peu de sel. Voilà, باش تطلع. Alors comment faire monter la meringue. تبداو بإن فيتاس صغيرة ومن بعد تزيدوا لا فيتاس. نشوفوا بلي لا ميرينغ تاعي بدات تطلع. دوكا نزيدولها 100 غرام دو سكر, سي ليكيفالون تاع ان فير. انا درتها موان كان فير باسكو ما حبيتش تكون بزاف سكر. ونزيدوها بالعقله جوست
l'incorporer doucement en même temps via le bol. Donc voilà les filles, la meringue تاعي طلعت. شوفوا شحال هي سوايوز et légère. هايله. دونك واش ندير لي في ندير لها هاد لي 4 لي جون دوف نديرهم لداخل و جو لي انكوربور بالعقل بلا ماريس. نبدا ندخل فيهم بالعقل ما تحبطوش هاد لا ليجيرتي تاع لا ميرينغ. شغل تبداو ديروا فيهم من الفوق للتحت هكذا باش ما تحبطوش. l'appareil. Alors voilà درت به السكر. واش درت فيه؟ درت 50 غرام تاع فارين، درت فيه 50 غرام تاع فوكول دو مايس مايزينا، ودرت فيه اون كويير ا كافي تاع واسمو تاع بيكين باودر واسمو لوفور شيميك، ولا ديروا ان باكي تاع لوفور شيميك و تزيدوهم هذيك لاباري. فوالا اي اون في ميلونجي كيما قلت لكم من الفوق للتحت بلا ماريز. هايليك doucement. En fait, incorporer avec le mélange بالعقل من فوق. Il faut pas que les bulles d'air اللي درناهم مع لا ميرينغ يحبطوا، لازم يكون منفخ. doucement. كما يقول لك هنا il faut savoir s'arrêter. وقتاش كي تحس باللي c'est bon, c'est le moment de s'arrêter باش les bulles d'air يروحوش كاع. فوالا كما قلت لكم من الفوق للتحت. هنا les filles c'est le moment de la coloration. في ma coloration واش درت؟ جبت du café en liquide، café liquide، ودرت فيه une cuillère à café تاع كاكاو وخلطتهم. دوك نزيدهم لاباري ونخلط تاني بالعقل من الفوق للتحت باش يعطي لا كولور. فوالا لي في شوفوا عطيت له une couleur genre beige clair. ما حبيتش نديرو فونسي بلوس باسكو حبيت لا غاناش والشوكولا تبان ا ترافير. اوبس ليلي بنتي راهي تخرب. فوالا شوفوا ما حبطليش لو ميلونج بالعقل. دوكا اون باس باردون دركا اون باس à la cuisson. نديرو في الفور. دوك نوريكم من تحت. دونك فوالا لي في هاوليك je l'ai étalé على لو بابي سولفوريزي بلا ماريز، ومن بعد دوك كي تلحق لا تمبيراتور ندخلوه للفور à peu près يا ربي 10 مينوت بلس 15 مينوت. شوفوا نتوما بالموس شوفوه الى طاب ولا لا صح، ما تطولوش باسكو يطيب رابيدمون. دونك فوالا لي في تحطموا لو بسكويت تاعكم ودوروه بهذه الطريقه. ما نقدرش نفيلمي في الطورشو. هذا ما درتو ان بودان وندخلوه في لا سيلول دو ريفواديسمون في الفريجيدير ولا في كونجيلاتور. انا ندخلو في كونجيلاتور كوندو يطيب هذاك لو غاتو. نجبد هذيك لا غاناش اللي درتها في كونجيلاتور
pendant 30 à 45 minutes. نحطها في الفوي ونزيد لها واش بقى من لا كريم هذه، نزيدها لها et je fouette باش تجينا une ganache au chocolat fouetté. Voilà. et je fouette. شوفوا لا غاناش تاعي طلعت، شوفوا كيفاش راهي، شفتوا كيفاش طلعت. مام هنا لي في فو سافوار دير ستوب. فوالا هاي طلعت لا غاناش تاعي. pour la décoration اللي الفوق البنات كيف نجيب لا كريم فريش نسخنها نديرها اون غاناش مي با فويتي، اون غاناش سامبل وندوب فيها الشوكولا. نحب نديرها شويه ايباس باش نديرها من الفوق باش تنشف لي رابيدمون، باش ما تكونش مايهه، دونك ما نديرهاش بزاف مايهه. هذه pour la décoration اللي من الفوق تاع لو بسكوي، وندخلوها في الفريجيدير باش تبرد. من بعد كيف لو مومون اللي نديكوريو بها لو غاتو نخرجوها نسخنوها شويه في الميكرووند اون ليطال لو غاتو بها. دونك فوالا البنات، هاوليك لو بسكوي تاعي شد لي لا فورم، خرجته من الكونجيلاتور شد لي لا فورم. دوكا واش نديرلو شويه تاع لو سيترون pardon, le sirop. J'ai préparé un sirop où je vais l'imbiber شويه بلو sirop باش ما يجيش فات كي تاكلوه، باش ما يجيش شغل يابس وكاع. remarque ماشي يابس، il est vraiment moelleux mais je préfère نزيدلو شويه لو sirop. دونك فوالا البنات، من بعد عاود فتحته لازم يكون بارد لي فيا باسكو كون ديروه سخون لا غاناش تذوب. دونك جو لي درتلو لا غاناش، هاي ليك درتو كاع بلا غاناش. فوالا هاي ليك عمرتو كاع لا غاناش، ودوكا نديرلو اون نوسيون دو فريشور. دوك نوريكم واش حنديرلو. هاوليك لو كولي تاع لي فروي روج، ودوكا جو في لونرولي و اون باس لا ديكوراسيون لي من الفوق. فوالا لي في. الوغ واش درتلو هذيك شوكولا لي درتها من الفوق، ودرتلو دي نوا. جي رابي شوكولا نورمال، جو لي رابي و جو لي ديكوري بهذه الطريقه. جوست درت شوكولا كولي دو فramboise et des fruits rouges ou une et les noix درتهم هكذا. فوالا لي في. انا كيفاش راهي لازم نعاود ندخل الفريجيدير باسكو راهي شويه سخونه. فوالا لي في، كل عام وانتم بخير، وان شاء الله ينعاد علينا بالصحه والهنا العام الجاي. و s'il vous plaît abonnez-vous, s'il vous plaît abonnez et ديروا هذيك الجرس باش باسكو ندير نورمالمون اون فيديو شاك سيمين باش تلحقكم جديد. وكل عام وانتم بخير.